السلام عليكم، مرحبا بكم في سلسله مطبخ مصطفى. كنتمنى الوصفات اللي كنقدمها تكون كتعجبكم. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم كيكه اللي معروفه اللي هي كيكه ديال دانون بالحامض. لتحضير هذه الوصفه كنحتاجوا المقادير التاليه. اول حاجه عندنا القياس بالكاس ديال دانون هذا. بالنسبه للمقادير عندنا هنايا كاس ديال دانون نفس القياس. هذا الكاس هذا فيه 125 غرام. عندنا هنايا كاس كامل وثلث زعما واحد تقريبا بحال هكذا ديال السكر، كاس ديال الزيت، 4 البيضات، 3 ديال الكيسان من نفس القياس ديال الطحين، 2 معالق صغارين ديال الخميره، قشر ديال الحامض الليمون، وكذلك عندنا 2 معالق ديال عصير الحامض. دابا ندوزو للطريقه ديال التحضير. انا هاد المره غادي نخدم لكم بكاس ديال الخلاط الكهربائي اللي هو كاس العصير باتادورا كما كنسميوها، لان الكل كيتوفر عليها وهاد الكيكه هذه كتصدق فيها مزيان. دابا غادي نخدموا في الكاس. اول حاجه غادي نعملوا البيض، 4 البيضات، غنضيفوا عليه السكر وغادي نطربوهم تقريبا مده 4 دقائق حتى ان نشوفوا الخليط ديالنا اللون ديالو صباح ابيض. نسيت ما قلت لكم في المكونات شويه ديال الملح، غادي نضيفوا شويه ديال الملح لان اي حاجه فيها السكر كنضيفوا لها شويه د الملح باش كتعادل ديك الحلاوه. ها هي بعد ما طربناها مزيان دابا غادي نضيفوا الزيت، وغنضيفوا دانون، وغنضيفوا عصير الحامض، وغادي نطربوا كلشي. دابا غادي نكبوا الخليط ديالنا. دابا غادي نعملوا الطحين وغادي نضيفوا له 2 معالق صغارين ديال الخميره كيميائيه. انا كنستعمل هاد المعالق ديال القياس، ممكن تستعملوا اي معلقه عاديه. دابا غادي نبداو نضيفوا شويه بشويه وحنا كنحاولوا ندخلوا. نضيفوا نصف الكميه نبداو نخلطوا. نسيت ما نضيفوا قشور ديال الحامض. نبداو نخلطوا مزيان حتى نشوفوا بان الدقيق ديالنا ممتزج مع المزيج ديالنا، ما بقاوش ديك الكريات. هانتوما كيف ما كتشوفوا حنايا خلطناه مزيان. هانتوما كيف ما كتشوفوا بانه ما بقاش فيه الحبيبات ديال الطحين، امتزجوا مزيان مع بعضهم. دابا حصلنا في الاخر على خليط متجانس مع بعضه، ما هو خفيف ما هو ثقيل. دابا غادي نعملوه في الاناء اللي بالنسبه للمول انا دهنته بالزيت ورشيته بالطحين، والقاع ديالو مثلو الورق ديال الفرن لان باش كنحافظ على انه ما كيلصقش من تحت. دابا صافي غادي ناخذ الخليط ديالنا وغادي نكبوه. غنكبوا الخليط ديالنا. هاهي كما كتشوفوا الكيكه ديالنا. انا الاضافه اللي غادي نضيف لها هو غادي نضيف لها اللوز من الفوق. ممكن نضيفوا اللوز يفيلي اللوز مثلا. الاضافه اللي غادي نضيفو انا غادي نضيف اللوز هذا اللي مهرمش، ممكن نضيفوا اللوز يفيلي اي نوع ولا شوكولا ولا اللي بغيتو نتوما ودعملوه من الفوق بحال هكا.
صافي. وكتدخلوها الفرن اللي كيكون ديجا مسخن قبل على درجه حراره 180. خليوها حتى كتشوفوها طابت. ها هي الكيكه ديالنا كيف ما كتشوفوها وجدت. بالنسبه للمول ممكن تعملوها هكذا طوله، ممكن تعملوها مدوره، ولا ديك اللي كتكون ديال الكيكه مثقوبه في الوسط. طبعا كيبقى الاختيار ديالكم حسب اللي عندكم توفر في الدار. كنتمنى انكم تجربوها وتنال على الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الاشتراك في القناه او زياره موقع وصفحه مطبخ ام مصطفى على الفيسبوك.